انا بخدمتك محمد. يعني هسه اخوتك ال جريش قاعد قبالك، واحنا الان في خط الستر. اذا ما قام خير وكفنا، معناه تريد تصغرنا بالمجتمع؟ لا لا، انا بخدمتك، خلي حاجي. لا لا، خلي حاجي. اولا الزيرجاوي، لا لا، اسمع مني ابن عمي. اولا الزيرجاوي لا يتبخر بالسجن، ما يتبخر، لكن هذا موقف منك. هذا زعيم ال زيرج، وال زيرج حاضره. من نقول لك احنا كفلاء فصلنا، يعني المفروض تتقبله. لا طلع، لا طلع، انا اقول لك لا طلع، لا طلع. اذا ما تتقبلنا احنا عشيره، مو انا تقتل الواحد. هاي محبوب. انت جاي تهددنا؟ لا، مو هددك، احنا مو هددك. زحمة هذا الحكي، يعني اذا ما لا هذا ليش تريد تدنن بينا؟ هاي انا لا رجال زحمة. زين اجيب لك واحد، اذا ماكو واحد يصير عمي ما لك حق بيها. تغير والله. انت. انت.